من كان chef cellule عبد الستار الساحلي، فهمتني؟ عرض عليا صفقة. صفقة. صفقة تقبل 70 مليون، فهمتي؟ فما حاجة تحت الطاولة نطيحوا لك. رفضت انا، انسان نزيه مفرق وما كاينش. معليش. فهمتني؟ باش نقبل فيه ولت مساومات، امور ماديه، فهمتني؟ وصلت انا ذليت، راجل يبكي، فهمتني؟ وصلت ذليت الكلب هذاك، فهمتني؟ حاجة اسمه ما يستاهلش انسان صفة انسان، ما يستاهلش صفة انسان عبد الستار الساحلي، فهمتني؟ اني نظيف، مانيش تابع الاداره، اما على personnellement انا معناها تعبت في جرته 2006، 2007، 2008، فهمتني؟ صافت 12 مليون بين زوج محامين، conseiller fiscal، وتو قضيتي في المحكمه، الحمد لله بفضل ربي سبحانه. اخر تقرير تاع خبير تكميلي وصل، فهمتني، le 28 سبتمبر للمحكمه. من 204 ملايين حطوا لي 24 مليون، فاهم؟ 7 ملايين خطايا، فهمت؟ معناها باذن الله الخطايا تتنحى من 204 ملايين. مواد غذائيه، مواد غذائية في جراج 100 متر، في جراج 100 متر. يا زملاء، ايش اسمعوا الشهادة بتاع مواطن، ايش السيد، اسمعوا الشهادة على السيد اللي اعتمدته الدولة باش يلم فلوس الدولة باش يعمل مع العباد. انا راه نروح، انا راه نروح. ايش واسمعوا، ايش هنا باش ناكل. ايش واسمعوا الفضايح نتاع عبد الساحلي. وين يقارنوا مباشرة انا. ايش واسمعوا عبد الساحلي ايش يعمل؟ هاي. يلم فلوس يجيبوا. هاي زميلتكم، هاي زميلتكم. ال dossier خذيته انا ومنال. منال. هاي. خدمت له، احنا مع بعضنا، كل واحد يخدم على روحه، هي اللي خدمت له، يعرف اللي هو جا قبل. بعد ما نقلت منال قداش مرة جاني على الصلح وهو يعملوا لنا في المشاكل مع المواطنين، قداش مرة يمشي ويجي ونقول له ما نصالحلكش على خاطر نعرف ال dossier فيه مساومات. تغشش عليا قداش من مرة المواطن هذايا، بالحق تغشش عليا قداش من مرة، تغشش عليا قداش من مرة ونقول له لا. انت على الاقل وري روحك يا زميل انك نهار قلت ليه مرة برك في حياتك، قول ليه. ماهوش ديما يتعمل الصلح. يا ولادي، راهو ما بقاش خوف اليوم، راهو ما بقاش خوف اليوم، يلزم الخوف من الجبر. بالحق. راهو هذاك الخوف اللي دمركم دمركم قبل. يا ولدي، مواطنين كرهونا احنا كما المواطن هذايا. مواطنين كرهونا احنا بجرة المديرين، اعمل له هكا، رجل له هكا، ليه هذه، ليه جيب له هذه، على كيفهم هما نخدموا. قول له ليه مانيش انا خدمت في ال dossier. راهو العون هو اللي يخدم ال dossier، العون يعمل وهو في الدورة من هنا. وتغشش. انا dossier خدمته 150 مليون، يعمل لي الراجل باش يقعد، خلي ليه خاطر السيد اتصل بيه والنهار الاولاني، خلي ليه حطوا الكل، حطوا الكل باش هانت عليه احمد وقت كي كان بعد وقت شاد مدير واتصل بيه السيد يعمل لي لا باش يقعد. قلت له انا هذاك هو شخص يعمل لي لا بدله، من النهار هذاك هو يستقصد بيا، كل مرة عمل لي حاجه، مرة نقلني من هنا، مرة يحطني من هنا، كل مرة يحرش على chef de bureau، يلصقها في chef de bureau الاخر باش واحد، كل اعماله هو اللي يحرش ال chef de bureau، ال chef de bureau كلها عمل كل الحصان يضرب بها في الاعوان، فهمتني؟ العون اللي ما يعجبوش ولا ما يمشيش معاه لازم يحرش عليه chef de bureau. ايش ها مواطن اخر، ايش ها مواطن اخر، ايش احكي حكايتك كيفاش قد عملوا لك redressement. هاي هاي، احكي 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 احكي، هو مواطن ماناش حكي احوال، احكي يا ولدي، احكي احكي، خلي تسمع عليها. 500 مليون. 500 مليون. لا لا، ان شاء الله. كمل الحكاية. ايه ضحك، ونمشيو احنا كاعوان، نمشيو احنا ضحية، المواطنين يكرهونا، يوصل ساعات باش يتعدى عليك مواطن، علاش؟ على خاطر انت تنفذ الاوامر، ما تنفذش الاوامر تولي متمرد وتصير لك نقله تعسفيه. يحكي ويقول سنعود. اي سنعود، توا يعود يا ودي، ما يدخل لهنا كان على سنعود، يحكي على جراثيم التجمع، يقول سنعود. ردوا بالكم، راهي الادارات مستهدفه بجماعة التجمع، راهم يسميو فيهم تحت حس مس قبل ما تصير الانتخابات. ردوا بالكم، راهم باش يتمكنوا من الاداره، معناتها من السلطه، معناتها من كل شيء هم يوجهوه. يلزمنا يد واحده، لا للتجمع، لا للتجمع. لا للتجمع. لا للتجمع. لا للتجمع. بعد الشهادة الحية اللي قدمها المواطن، احنا ما عادش راضيين ب dégage عبد الستار الساحلي فقط، احنا نطالبوا بمقاضاة عبد الستار الساحلي. السيد اللي قدم شهادة حية ما نتصوروش انه يكذب عليه، الراجل صاحب شهادة عليا. والراجل باين، حتى ثم زملاء في المراقبة يعرفوها. انا خدمت ال dossier. والزميله خدمت باشرت معاه الملف بتاعه. السيد قدم شهادة حيه. السيد هذا يلزم يتعدل القضاء، يلزم تتقدم فيه قضية نتاع رشوة وفساد. كنا شهود معاه. ويا عبد الستار يا ساحلي، انت راهو راك التجمع تحل. اي كي نقول عبد الستار الساحلي، نقول عبد الستار الساحلي، وكل من تخول له نفسه انه يوقف وراء عبد الستار الساحلي. يا عبد الستار الساحلي، ويا اللي عندك وهم على التجمع، التجمع راهو تحل، والتجمع راهو هرب وبيكم راهو هرب، ونحن راهو رانا الشعب، وراهو رانا الثورة، شعب راجل، وراهو رانا الشعب، وراهو رانا الشهداء، وراهو رانا الشهداء، والشهداء هذوما وصونا إياكم وإياكم ثم إياكم أنكم تخونوا دمنا، أنكم تخونوا دمنا. ونحن ما تصورش التوانسة نساو رجال مستعدين ولو للحظة واحدة أنهم يخونوا دم شهدائهم. يا عبد الستار يا ساحلي، ويا اللي عندك وهم على عبد الستار الساحلي، ويا اللي عندك لا، ويا اللي عندك وهم، ويا اللي عندك وهم على التجمع، ويا اللي عندك وهم على ابن علي، احنا رانا ماناش قادرين وراناش مستعدين باش نوخروا ولو لحظة واحدة. دم شهدائنا ماهوش ماء، ماهوش ماء نتاع قرد. دم شهداء راهو تبزع في الكياس، راهو الحيوط مازالت مكتوبة بدمهم، راهم حوايجنا مازالوا مبلولين بدم الشهداء. يا عبد الستار يا تجمع، احنا رانا واقفين ولن تمروا، ولن تمروا، وإن مررتم فعلى جثثنا الأخيار. نحن هنا، نحن هنا نطالبوا مقاضاة عبد الستار الساحلي، نطالبوا بمحاسبة عبد الستار الساحلي. ولكن أيضا يا زملاء ما تكونش النظرة نتاعنا قصيرة. عبد الستار الساحلي مش وحده، راهو ثم أمان المديني، أمان المديني رأس الأفعى، كاتبة العامة للوزارة اللي هي تسمي واللي هي تحكم بالشكال والعقال. أمان المديني كاتبة العامة للوزارة المالية راهي رمز حقيقي من رموز الفساد. وراهو الوزير ما دام ما حابش يسمع النقابة وما حابش يسمع نداءات العوان، راهو مورط، وراهو الوزير وراهو الوزير ما دام ما حابش يسمع وحكومته ما حابش تسمع، راهي الحكومة كلها مرطة. رانا نحن ما عادش نخافوا. وعبد الستار الساحلي والتجمع راهم عندهم خبرة في المناورة، وعندهم خبرة في البيع والشراء، وعندهم خبرة في ضربان الراس براس. ردوا بالكم، ردوا بالكم، يبعث فيما بينكم، وردوا بالكم يبدا يغري، وردوا بالكم يبدا يبيع ويشري مع زملائنا. احنا كون عينينا محلولة وودنينا محلولة، وما نخلوش حتى واحد يشق صفوفنا، لا عبد الستار الساحلي ولا غيره. زملائنا الاحرار، زملائنا الاحرار اختاروا بين صفين، اختاروا بين صفين، يا صف تطهير ادارتنا وتنظيف ادارتنا، ولا صف ان نرجعوا كما كنا، نرجعوا تحت العصا، ونرجعوا تحت الدبوس، ونرجعوا تحت القمع، ونرجعوا تحت الرشوة، ونرجعوا تحت الفساد. الله لا يرجعنا. والزميل بكري كان يحكي فوزي، قال حتى المواطنين كرهونا، حتى المواطنين كرهونا. رانا زملائنا خدموا بضمير، ولكن هاو ظهرت بالصحيح رموز الرشوة. هاي الشهادة اللي تقدمت، مواطن يكلت ويجري. ها نحن نطالبوا المواطنين باش يلتزموا بواجباتهم صحيح، ولكن نحن نطالب المواطنين باش يلتزموا، ولكن نحن ما نضغطوش على المواطنين وما ناخذوش عليهم الرشاوي، وضد الرشوة وضد الفساد. وعبد الستار الساحلي يلزم يتقاضى ويلزم يتحاسب ويلزم يتعدى على المحكمة. مهما كانت التكاليف. وزملائنا الشهادة هذه يا فوزي انتم سجلتوها وصورتوها، الشهادة هذه لازمها تتقدم في ملف، ونحن والنقابه وسي البوصيري حاضر، النقابة يلزمنا نقدموا قضية في عبد الستار الساحلي، نقدموا في قضية في عبد الستار الساحلي في محاولة الارتشاء والا مخزن الرشوة.